يعني الادرينالين واصل معي للمليون. كتير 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 مبسوطة، ومبسوطة قديش العالم مبسوطين وقديش حبوا ال variety الموجودة بال concert، وهيك حبيت اقدم لهم هيك بوكيه. كلام عيني بالغرام احلى من اغاني، من كلمتي من سلام ما بقى حد تاني، لما الى المدى تفني عيوني وعمري كله مش قليل. أحيت الفنانة اللبنانية كارلا شمعون حفلة مميزة على مسرح كازينو لبنان ليلة 22 من شباط بحضور نخبة من الشخصيات المرموقة ووجوه من الوسط الفني. عن جد من بعد سنتين concerts بكل العالم، كتير كتير مبسوطة انه هلا عم فرجيهم شوي من التطورات اللي حصلت بغيابهم، لكل محبيني واصحابي واللي متابعيني بلبنان، و I'm so happy بال résultat. يعني كثير هن مبسوطين وانا كثير مبسوطة. يعني هيدا كانه قاعدة بالبيت مع اصحابي، هيدا خاصيته ال concert، انه it's so cozy and so nice. كان في مفاجأة حلوة اليوم بال concert، انه هيك نقلتي هانز زيمر على لبنان، هيك عيشت الجمهور كمان، حتى نفس الفستان اللي لبستيه وهيك. خبرينا ليه هيك اخترتي هيدا ال part؟ لانه كنت زعلانة انه قديش عم بيكون ناجح ال concert برا. كنت دائما بكون زعلانة عن جد انه بس يزقفوا لي 4 دقائق و5 دقائق العالم بصيروا يا الله انه يا ريت عائلتي هون، يا ريت mom، يا ريت اصحابي، ويصيروا يا الله يا ريت انه حدا بلبنان عم بيشوفني عم بعمل هيك هون. so قلت بهال concert انه لانه اول concert من بعد هيدي ال tour، فكرت انه it would be a nice idea. حلوة كانت، ما تقلي، جربت انه قد ما فيها، يعني اكيد ال live مش هيك، يعني ال live بعد احلى بكتير، بس جربت قد ما فيها. So I'm really happy. يعني اكيد هلا في كتير ناس اليوم جاية بتعرفني من ورا ال parking، يعني ما بيعرفوا، يعني اكتشفوني من ورا ال parking videos. so حسيت انه مهضوم هيك فوت هيدي ال idea بالحفله. هلا عنا two songs جداد بدنا نطلقهم، وحده من كلماتي والحاني actually خليك يلي سمعناها اليوم، وحده ثانية من كلمات والحان نبيل خوري. وفي كتير اشياء عم تتحضر على الطريق، انا الله رد من بعد رمضان نبلش ننزل.